منذ طفولته وهو يشخر. كان يشخر ويجعل الجميع يفرون من الغرفة. أكثر من 2 مليون طفل في أمريكا وحدها يعانون اضطرابات في النوم. شخير جاك فرانك في الليل وتذمره في النهار أظهر أنه يعاني بحسب الأطباء اضطراب انقطاع التنفس خلال النوم. العلاج لم يكن بالأدوية بل باستئصال لوزتي الحلق. هذا القدر من الانسداد في خلفية الحلق كافية كي تؤدي إلى اضطراب في النوم. دراسة أظهرت أن استئصال اللوزتين والغدانيات تحسن النوم لدى الأطفال بنسبة تتراوح ما بين 80 و 90%. حتى الأطفال الذين لا يعانون اضطرابات نوم تبين أن استئصال اللوزتين لديهم ينعكس إيجابا على تحصيلهم العلمي إذا كانتا كبيرتين. هذه الاضطرابات قد تؤثر بوضوح على التحصيل الدراسي فترة المراهقة. دراسة أظهرت أن الذين يحصلون على درجة جيد جدا ينامون 15 دقيقة زيادة عن الذين يحصلون على درجة جيد. بدأت علاماتي تتراجع لأنني لم أكن أستطيع التركيز. يعتقد الأطباء أن حل مشاكل النوم ليلا هو بداية سليمة لحل مشاكل الإرهاق النفسي لجميع الأطفال من جميع الأعمار.